الأرواح اللي تشوفوه في بغداد، بغداد السلام. كل أمنياتنا تصعد حاليا إلى السماء، كل أمنياتنا إن شاء الله كلها تتحقق. هذا الجمال اللي تشوفوه في بغداد. هافال number 1 SUV brand in China. شركة هافال للسيارات هي احد شركاء مهرجان يلا نضويه. تحية لهافال.